اي واحد يتبع الكورة من بعيد ولا من قريب يعرف المسلسل ما بين كيليان مبابي وما بين ريال مدريد، واللي كل عام من 2017 واحنا نقولوا مبابي سي صح في الريال، وكل عام مبابي جدد عقده مع البي اس جي. لين المرة هذيا جاو برشا صحفيين وهبطوا في نفس الوقت تقريبا وقالوا راه مبابي مشى وعلم الادارة نتاع البي اس جي والناصر الخليفي اللي هو اخر عام شرع من البي اس جي و2024 باش يخرج fin contrat. ومش هذا بركة، اصلا فابريزيو رومانو الصحفي الموثوق يعرفوه الناس الكل خرج وقال اللي بي اس جي اصلا بدات تلوج على الجواريت اللي باش يعوضوا كيليان مبابي. جواريت اللي قالوا باش يعوضوا كيليان مبابي في البي اس جي اللي هما ماركوس راشفورد تاع مانشستر يونايتد، برناردو سيلفا نتاع مانشستر سيتي، وديلايت لاكسيال نتاع بايرن، خاطر الشهرية نتاع كيليان مبابي وحدها في بي اس جي قادرة تخلص ثلاثة جوارات هذوما وحتى اكثر. واصلا المسلسل نتاع كيليان مبابي وريال مدريد ينجم ما يوفاش. علاش؟ خاطر كيليان مبابي قال باش يخرج من البي اس جي، ما قالش ماشي للريال، واللي هو fin contrat، معناتها فما برشا جمعيات ينجموا يغريوه في الماركاتو هذايا.